عادل بن مهدي عيني، هاي جنودك رجعناهم مرة الصبا. شوف هاي جنودك وعلى رجعناهم مرة الصبا. ذولا جماعتك الكربون، كفيلك الحسين الله رجعك ورا الصبات وورا القمر. ما دام راية العراق مرفوعة راية ابو عبد الله. على وياك باوي، كلهم على وياك. هاي رجعناهم مرة الصبات، وخلي يجون جماعتك ذولا النبل، ذولا الحضايم عبارة عن حفاظات رقم 5. وعلي جوك زلم كله بالمصايب، الا نسوي لكم فخر، الا نسوي لكم مرقه ما طبن. شوفي لك العباس عادل بن مهدي عيني، وش هذا وانا اخوك؟ وش هذا خبل السواتر؟ تراكم حومي والله، تراكم حومي ومجارب وانا اخوك. هاي الفطايز دزيتها علي انا واخذنا السواتر وانا يا ام العالي يا ام. بنضحك بالاعلام خليناها والله بسرعة. ضربونا بدخانية يا عادل يا ابن ام مهدي. راح اسمعك اغنية تسمعها الصبح الساعة 7:30. مو قافل اللي هي تك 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 يا ام سليمان، تك تكنا بنص النيران، تك تكنا شايل غيرة يسوى امريكا وايران. تك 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 يا ام سليمان، تك تك تكنا بنص النيران، تك تكنا بنص النيران، تك تكنا شايل غيرة يسوى امريكا وايران. هاي السواتر اخذناها. شبوك لمبوك شبوك. حلو يا قلب لك والله يا جماعة الحبايب، شايفين ذولا؟ والله كله وصل معتقة ما تفيدهم. موطني موطني الجلال والجلال والجمال.